السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبتدئ، متوسط أو متقدم، هذه بإذن الله أهم 20 دقيقة في الفونكس لازم تشوفها، لأن راح نناقش فيها sounds of vowels، يعني أصوات أحرف العلة. أحرف العلة الفاولز A, E, I, O, U كيف تلفظ في الكلمات، وراح نشرح 2 guidelines يعني قاعدتين في اللفظ، وراح نعطي examples وراح نعطي أشياء أنا متأكد أنك أول مرة تسمع عنها. So let's get the ball rolling. العلم شمس يستضاء بنورها تشفي من الأسقام كل معلل. Here we are. Most welcome everybody in English next level. And as we said, this will be a phonics lesson and we'll be talking about sounds of vowels. يعني اليوم راح نتكلم إن شاء الله عن أصوات الفاولز. الفاولز طبعا هي الأحرف اللينة أو أحرف العلة زي ما يسموها في اللغة العربية، وهي A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. طبعا وأحيانا الواي يعتبر vowel الواي، ولكن بما أن هذا الفيديو للمبتدئين والمتوسطين في اللغة فما راح نتكلم عن الواي. طيب، أول شيء لازم نعرفه إنه sounds of vowels يعني كيف تلفظ هذه الفاولز. الفيرست guideline أنا ما راح أسميه phonetic rules، لأنه الرولز الأصل أنها تكون صحيحة يعني 95% وما فوق، لكن راح نسميها guidelines لأنها تكون صحيحة غالبا وليس أبدا. طيب، فالfirst guideline يقول إنه each vowel sounds its alphabetical name. Each vowel sounds its alphabetical name. يعني كل vowel له أحد الأصوات وهو نفس اسم الحرف. فهذا الحرف اسمه إيش؟ A. واحد من الأصوات اللي يلفظ فيها حرف ال A هو نفس الاسم A. وهذا حرف ال E، فأحد الأصوات اللي يلفظ فيها هو E. وهذا I، فأحد الأصوات هي I. وهذا O، فأحد الأصوات هي O. وهذا U، فأحد الأصوات هي U. طبعا الغالب يعني تكون هذه القاعدة متطابقة مع قاعدة الماجيك E. ماجيك E. الماجيك E هو حرف ال E. قاعدة الماجيك E هو حرف ال E لما يأتي في نهاية كلمة يكون فيها short vowel. فهذه الماجيك E تخلي short vowel sounds its alphabetical name، يعني تخليه يلفظ مثل اسمه. طيب، خلونا ناخذ أمثلة عن إنه الفاولز هذه أحد أصواتها هو اسمها الأبجدي نفسه. طيب، فزي ما احنا شايفين هنا بالنسبة لحرف ال A أنا عندي كلمة age. So A sounds A. A sounds A like in age. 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 And as you see here we have A and we have the magic E at the end. So the vowel will sound its alphabetical name. يعني الحرف راح ينطق مثل اسمه في الألفابت. طيب، فهنا age age age، فهنا كانت A بمساعدة الماجيك E. And there is another guideline says when two vowels go walking the first does the talking. يعني لما يكون عندي two vowels في نفس الكلمة الفيرست vowel ينطق زي اسمه والسكند vowel ما ينطق أبدا، والمثال عليها كلمة aid. طيب، الآن ناخذ
some examples عن ال two guidelines اللي حكينا عنهم يلي هي ال magic E وال second guideline that says when two vowels go walking the first does the talking. هذا مثال عن ال magic E age age وهذا مثال عن ال second guideline. Another example of magic E is bite bite. فهنا ال I لفظت I by لفظت زي اسمها bite bite and sight sight. ال I لفظت زي اسمها ليش؟ لأنه في عندي كلمة ب one short vowel حرف صوتي قصير تبع بالإي في الأخير وهي الماجيك إي فراح يلفظ زي اسمه فقلنا هنا sight sight sight. وهنا كذلك عندي dove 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 hope hope nose nose nose. فهنا لفظ الحرف مثل اسمه لأنه وجدت الماجيك إي. طيب مثال عن وهنا كذلك use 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 cube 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 فلفظت U زي اسم الحرف لأنه تبع بالماجيك E. طيب الآن مثال عن أمثلة أخرى عن قاعدة when two vowels go walking the first does the talking is the word seat seat. As you see I have E A so I pronounced the E as its name, didn't pronounce the A. Another example is the word road. As you see I have O and A. I pronounced the O as its name and I didn't pronounce the A. I have the same read. I've pronounced the E as long as its name and I didn't pronounce the A. The last example is rain, rain, or train as we have it here, train as you see here. So we pronounced the A as its name يعني لفظنا ال A زي اسمها وما لفظنا ال I. Done. I think إن شاء الله يعني we're done with the two guidelines يلي هي ال magic E with second guideline that says when two vowels go walking the first does the talking. طيب وأول guideline أخذناه بالنسبة للvowels إنه each vowel sounds its alphabetical name. أول لفظ لكل حرف هو اسمه في الأبجدية فعندي A sounds A like in age age. ونقدر نحفظ هذه الجملة الرائعة يلي تقول تعرفوا السنيل هذا البطيء جدا الحلزون فالجملة تقول a snail takes a late train. A snail takes a later train يعني السنيل آخذ القطار البطيء لأنه فعلا دائما بطيء فعندي snail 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 لفظت ال A as its name snail. طبعا ليش هذه للsecond guideline two vowels go walking. take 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 وهي الماجيك E take. late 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 magic E و train train two vowels go walking. طيب بالنسبة لل E sounds its name like in these the E E فهنا عندي magic E these. And the same with tree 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 when I have double E it's tree E E like its name. And I have seat seat and it follows the second guideline. طبعا احنا قلنا سميناهم guidelines وما سميناهم rules ليش؟ لأنه دائما في exceptions فهذا أحد الexceptions زي هنا وزي هنا وزي هنا. طيب فهنا عندي he the E is like its name وما عندي ما أقدر أسميها هنا magic E ولا أقدر أقول two vowels go walking لكنها he لفظت he so the E sounds like its name. طيب هنا عندي I so the I here
in the first line sounded like its name. Bite, sight, fight, night, die, and pie. وزي ما لاحظتوا إما يكون عندي magic E أو I وبعدها GH زي fight, night، أو I وبعدها E like die and pie. The same for O sounds its name in words like dove في الكلمات مثل dove، hope، nose، go and no. وزي ما شفتوا هنا go و no هذه exceptions لأنها ما تبعت لا قاعدة الماجيك E ولا عفوا الجايد لاين للماجيك E أو الجايد لاين تبع two vowels go walking. طيب will you نفس الشيء تلفظ you like the pronoun like its name in words like use, cube and mute. Done. Inshallah done. Let's go to the other sounds of these vowels. طيب الآن بالنسبة للA قلنا أول لفظ له هو A زي اسمه تماما. اللفظ الثاني والأكثر شيوعا بعد ما نقرأ الكلمات هذه راح نستخرجه. الكلمة الأولى هنا عندي هي apple. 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 Say it with me. Apple. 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 Ask. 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 Act. Act. Add. Add. So يعني second sound للA هو like in apple. طيب third sound هو like above. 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 About. Again. Ago. Above. About. Again. Ago. fourth sound هو want. Wash. Wash. Aunt. Aunt. Calm. Calm. Want. طيب فهنا صاروا four sounds of A هم A like in age, like in apple, like in above, and like in want. طيب E زي ما قلنا first sound هو like its name E. second sound هو طيب نلفظ الكلمات hell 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 fell bell check. طيب كيف أعرف تماما لفظ ال E the short vowel لما أقارنه مع ال I short vowel؟ ركزوا معي هنا عندي hell hell، وعشان نسهلها عليكم بما أن للمبتدئين هي قريبة من الفتحة في اللغة العربية، فهنا كأني أقول hell مع فتحة hell fell فتحة bell check. طيب نفس الكلمات أنا حاولت أختارهم مع الشورت I وهي هنا عندي hell say it with me hell أما هنا hill. طيب هنا عندي bell أما هنا عندي إيش bill. يعني هنا كأنها كسرة من تحت وهناك كأنها فتحة. هنا عندي check. لو كانت هذه I راح تصير check.
هنا عندي sit مع كسرة sit. لو كانت مع E راح تكون set. هنا عندي bit. لو كانت هذه الآي E راح تكون bet. كذلك مع مثلا hill fell fill bell bill check. وبالمناسبة في فيديو راح أضع لكم الرابط أنا سويته يشمل تقريبا كل الكلمات اللي يكون الفرق الوحيد بينها هو حرف الإي والآي، فتلفظ إما like مثلا set sit bell bill hill. هذه مجموعة في فيديو راح أضع لكم الرابط إن شاء الله وشوفوه راح يفيدكم جدا. طيب فبالنسبة للإي قلنا تلفظ زي اسمها وتلفظ like in hell fell bell. طيب الآي تلفظ زي اسمها like bite sight fight die pie، وتلفظ كسرة زي في hill bill bit sit. طبعا بالنسبة للمبتدئين والأطفال يعني دائما لا تحفظ لفظ الحرف في فمك فقط لأنه صعب تضبطه، لكن احفظه دائما في كلمة. يعني احفظ هنا عندك 4 sounds of A، 4 أصوات للA، لا تحفظها تصير تقول A A لا، احفظها بالكلمات age apple above want. طيب وكذلك هنا احفظها بالكلمات bite I و hill hill كسرة، وهنا احفظها بالكلمات these E and L. طيب هنا حرف الأو نفس الشيء قلنا يلفظ زي اسمه في dove hope nose and go no، ويلفظ، وهذه اللي أتحدى أنه سمعتوها قبل، لأنه مدرسين الإنجليش ترى في بعضهم يخبوا المعلومات ما يعلموها للطلاب عشان ما يغلبوهم طلابهم، لكن أنا ما عندي مشكلة إذا طلابي غلبوني. هذا الساوند يلي هو الشورت أو هو تماما هذا الساوند، وأنا أتحدى حدا أعطاكم هذه المعلومة قبل. إيش راح أقول؟ شوفوا الساوند اللي هنا يلي هو إيش want، فهنا نفس الشيء hot hot job job box box got got. فهذا الشورت او هو تماما هذا الساوند من الاي. طيب بعدها عندي لفظ للاو وهو او والغالب لما يكون دبل او يلفظ او. طبعا هذا مشترك بينه وبين اليو. او like in school room zoo and zoom. فهنا لفظ او. طبعا هذا مشترك بينه وبين اليو يلي هو هنا زي ما انتم شايفين. طيب حرف اليو يلفظ زي اسمه، زي ما قلنا كل حرف يلفظ زي اسمه يو زي البروناون like in use cube and mute، ويلفظ زي الدبل او يلي هي او وهنا نعرف انه لذلك سميناها جايد لاين. فهنا جت الماجيك اي لكن ما خلته يلفظ زي اسمه، لفظ لفظ ثاني وهو true. ما اقول true لا true. وهنا blue وهنا tube طبعا باللفظ البريطاني يلفظوها تيوب زي ما نقول يوتيوب، لكن اللفظ الأمريكي طبعا أنا كله قاعد نتكلم هنا اللفظ الأمريكي هو تيوب. طيب اللفظ الثالث لليو هو cut
cut but ba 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 but fun fa fun cut but fun. طيب أعتقد هذا كل شيء لدرس اليوم إن شاء الله. طبعا قلنا الدرس أنا ما دخلت في تفاصيل يعني عميقة جدا، لأن زي ما قلنا هو للمبتدئين والمتوسطين، عشان ما تكرهوا الفونيتكس وتقولوا إنه هذا علم ما يفهم أصلا، علم الصوتيات يعني، وإنه علم صعب. بالعكس إن شاء الله إنه وصلنا الفكرة بأبسط ما يمكن. إذا أعجبك هذا الفيديو، إذا حاب الفائدة لك ولغيرك،